تقدروا تروحوا تاخذوا البريك حقكم وترجعوا. الله الله الله، ما شاء الله ما شاء الله، ايش بك يا ام رامي؟ انا اول مره اشوفك بالطريقه هذه سرحانه، رايحه جايه بتفكيرك، ايش بك؟ صدقي بالله لا اله الا الله. تعالي تعالي اجلسي. انا بقول سبحان الله، يخلق من الشبه 40. فاكر يا بنت قبل شويه هو ساعه ما جاء ذاك الرجال اللي قاعد يزعق وخذوا الاكل والاكل بارد وما عارفه ايش، وكان جنبه واحد شاب بيدافع ويتكلم ويقول لا وما عارفه ايه عننا، فاكره؟ فاكرته. هي هي دي جوزي كرومي الله يرحمه، الخالق الناطق، نفس الطخه نفس الشكل، بس ايه، بس انما هداك. اوريك اوريك اوريك، يمكن انت تحكمي اكثر. شوفي شوفي يا حبيبتي، هذا كروم سبحان الله، فوله وانقسمت نصين. لا بس هداك ما عنده شنب، امرد وحليوه. العب اجلدك مين؟ كسر له راسه يا عامر. القم هذا الرابع الهطل. لا عمر قم ثاني قم ثاني. لا احنا متفقين جوله واحده بس. ما هو بتيك توك ذا. اي صح صح يا اخي، ما ادري ايش فينا، انا مركز بثوث. طب اسمع اعطني 100 ريال بروح اجيب لكم عشاء. سلامات، ليش 100 ريال؟ بجيب لك اربع شاورما ب 20 ريال وانتهينا. لا يا شيخ، وش نظام القعاطه ذي؟ اعطني 100 بجيب لكم مقلوبه على كيف كيفك، كايفه. اوف مقلوبه، من زمان ما اكلت مقلوبه. اعطيه الفلوس بسرعه بسرعه، خليني اجيب العشاء. طلع فلوسك يا مهزوم. اخلص. ابي حبتين مقلوبه. كروم كروم تنادي انت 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 لا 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 انت تعال انا تعال. شكله الاكل عجبك حقنا. اي والله اكلكم كايف. انا اسمي عامر يا خاله. خلط عظمك ان شاء الله. انا اسمي دنيا. امرني امرني حبيبي ايش تبغى؟ ابي حبتين مقلوبه بس. عيوني لك. سلامات، هذا طلبي. يا واد يا واد، هذا الطلب طلبه بالتلفون بس. خلاص عندك سناب؟ ايه عندي. ليش تبيني اسوي لك اعلان؟ ترى ما عندي متابعين. لا ما نبغى اعلان ولا شيء، بس عشان يصير في تواصل بيننا، واي طلب على طول عبي لك اللي تبغاه. طلبي وينه؟ اخلص علينا يا اخي. الله يرجك رجيتني. انت كم دفعت؟ 80. يا اخي خذ هذه 100 ريال وانقلع، لا اشوف خلقتك ولا عاد اجي هنا. روح الله يرجك، هذه ايده. عندك سناب؟ والله شكرا يا عامر، مقلوبة زي اللهب. لو نيدانك بتجيب زي المقلوبة خليتك تهزمني من زمان. بس ايش اسم المطعم هذا؟ اسمه هم هم يا حلو. انا عارف اني انا حلو، بس ايش اسم المطعم؟ درج انت، اسم المطعم هم هم يا حلو.